واش الاخوان، نتمنى تكونوا بخير. مسلسل سكويد جيم واحد من انجح الانتاجات ديال نتفليكس على الاطلاق. مسلسل اللي خلى بزاف ديال الناس يتفرجوا فيه، سواء اللي كيهتموا بالمسلسلات ولا كيهتموا غير بالانيم، سواء الناس اللي كاع ما كيحملوش كاع الفراج نهائيا يتفرجوا فيه. مسلسل عنده واحد الشعبيه خرافيه. السؤال دابا هو شنو غادي يكون في الجزء الثاني، ولكن قبل من هذا كاين سؤال مهم بزاف، هو علاش هذا المسلسل عنده هذه الشعبيه الخرافيه. اول حاجه كتميز اي مسلسل اللي هي القصه. قصه هذا المسلسل كتحكي على ناس عندهم مشاكل ماديه كبيره بزاف، يعني ناس حازق عليهم حتى الاخر، كيشاركوا في مجموعه ديال الالعاب اللي كيبانوا بسيطه ولكن فيهم خطر كبير. اللي كيربح كياخذ الحصيصه كامله اللي هي فلوس كثيره، واللي كيخسر كيغيرها للاخره، فهمتيني؟ يعني كيموت. هاد الحبكه هادي الا لاحظتي ولا ركزتي مزيان فراه كتشبه الواقع. كاينين بزاف ديال الناس اللي كيعانوا من الفقر وكيحلموا بشي حل سحري، فكيمشي يدخلوا في شي عصابه ولا شي نظام بحال هكا. بطبيعه الحال كاينه فرصه انه يربح بزاف ديال الفلوس، ولكن في نفس الوقت كاين نسبه كبيره انه غيغيرها، يعني غيموت. فهاد المسلسل واخا كيبان بعيد على الواقع، ولكن راه العكس تماما. هاد المسلسل كيعكس الواقع بواحد الشكل اللي رهيب. وغنجو النقطه الثانيه واللي كتاكد هاد الشيء، واللي هي من الحوايج اللي ميزو سكويد جيم، اللي هي كيفاش بينوا النفسيه ديال الشخصيات والبعد الدرامي والنفسي ديال الشخصيات. كان مهم بزاف في النجاح ديال المسلسل. كل واحد كيفاش كيتعامل مع الضغط والخوف، هذه كتبين لك بلي بنادم عنده بزاف ديال التراكمات اللي كتخلي كل واحد كيتميز على الاخر. هذا العمق النفسي خلى المشاهدين يتعاطفوا مع الشخصيات دون الاخرى، واخا كانوا كيديروا شي حوايج اللي خايبين ولا شي حوايج اللي لا اخلاقيه. من الحوايج اللي ميزوا المسلسل واللي كانوا من الاسباب اللي خلوا المسلسل يتشهر بزاف، اللي هما المشاهد الزوينه ديال المسلسل بسبب الالوان اللي كيعتمدها والموسيقى التصويريه اللي كتعطي واحد الجو مثالي وجو غريب ديال الالعاب اللي كتعكس براءه الطفوله ولكن كتمزجها مع الموت والدم. هادشي اللي كيخلق واحد التناقض اللي كيبهر المشاهد. تخيل معاه جو ديال الالعاب وديال الطفوله مع جو ديال المسابقه مع جو ديال الموت، فراه واحد جماليه وواحد الرعب نفسي راه غريب صراحه. دابا السؤال هو علاش الجزء الثاني مهم. الموسم الاول سالب اسئله كثيره ما جاوبوش عليها، بحال شكون اللي كيسير اللعبه وشنو الغايه الحقيقيه منها. كنتسناو من الموسم الثاني باش يعطي اجوبه على هذه الاسئله، والناس باغيين يعرفوا شنو غادي يوقع للشخصيات اللي بقاو بحال لي جونغ جاي اللي غادي يرجع كبطل. ونقاط مهمه اخرى غادي نضيفوها، ان المسلسل فيه رسائل اجتماعيه، حيت كيعكس كما قلت لكم بزاف ديال المشاكل الاجتماعيه بحال الفقر، الجشع وعدم المساواه في هذه الحياه، كيفاش ان الحياه غير عادله. وكاين البعد العالمي، حيت القصه بسيطه ولكن عندها بعد عالمي، حيت الفقر والمعاناه ماشي غير مشكله ديال كوريا ولكن ديال العالم كامل. هادشي علاش المسلسل تشهر في كاع دول العالم. كاين واحد البعد اخر اللي خلى المسلسل ممتاز صراحه، اللي هو التشويق. المشاهد كيبقى متشوق كل مره يعرف شنو غادي يوقع، وهاد الاطاره كتعطي المسلسل واحد القيمه كبيره وكتخليك مع تبدا الحلقه الاولى ما كتعرف حتى كتلقى راسك ساليتي. الموسم الثاني غادي يشهد شخصيات جديده بحال بيم سي وان وكانغ ها نيول، والناس باغيين يشوفوا شنو غادي يضيفوا للقصه. وبطبيعه الحال فهادو ممثلين كبار. سكويد جيم راه ماشي غير مسلسل ولكن مرآة كتعكس الواقع ديال الناس اللي كيعانوا باش يعيشوا. مع الموسم الثاني المشاهدين كيتسناو تجربه مشوقه وغنيه بمفاجات، وبالاخص نفس الطاقم اللي خدم على الجزء الاول هو اللي غيخدم على الجزء الثاني، وخدموا بزاف على الجزء لانهم مبغاوش يخيبوا الامل ديال المشاهدين. لهذا فعرف باللي راه الجزء الثاني غادي تكون شي حاجه واعره ديال بصح. هادشي كاين في الفيديو، ما تنساوش لايك سبسكرايب وتسناو الفيديو الجاي ان شاء الله.